Break the cycle, Morty. Rise above. Focus on science. The beeps you're hearing are real-time signals from the Neuralink in Gertrude's head. So whenever she... أكدت آخر الاختبارات العلمية أنهم وضعوا مجموعة من البشر في حديقة غرفة وأمامهم كبسة، وطلبوا منهم أنهم يكبسوا الكبسة لما يجي عبالهم، مستعرضين إرادتهم الحرة. لكن كانت المفاجأة عندما بيّنت قراءات الكمبيوتر حقتهم إنه الإشارات العصبية لحركة الكبس على الكبسة طلعت قبل ما الأشخاص يفكروا حالهم قرروا يكبسوا الكبسة. ماما بدي خيار. طلعت قبل ما الشخص يفكر حاله قرر؟ يعني مخي باخذ عني القرار قبل ما أنا أكون واعية ومتهيئ لي إنه أنا اللي أخذت القرار؟ طب أنا قمت أحضر خيار لآيلا بإرادتي ولا غصب عني؟ معقول حتى آيلا بتتحكم فيني وبقراراتي؟ هو أنا عندي إرادة حرة ولا بتهيئ لي؟ Guys, this is my mom's YouTube channel and you have to subscribe her. She makes awesome videos. مرحبا. من فترة أطلق إيلون ماسك شريحة نيورالينك اللي بتشبك مخك مع كمبيوتر. ناقشنا هذا الموضوع بالتفصيل بحلقة سابقة، بتقدر تشوفوها هون. المهم، أول إشي بخطر عبالك إنه هسا الكمبيوتر رح ينهي رحلة طويلة من العيش الحر والقرارات الحرة، وبصير مقيد بشو الكمبيوتر شايف الأنسب. بس لحظة، لما حطوا بشر بحديقة بمختبر زي ما شفنا قبل شوي، لقوا إنه مخك هو بياخد القرار عنك قبل ما أنت تكون واعي، وبتهيأ لك إنك أنت اللي أخذت القرار. وهذا الإشي بخليك تسأل سؤال جوهري: هل أنا أصلاً في عندي إرادة حرة من الأصل؟ بس يعني وأنا عدم المؤاخذة بحب أكون متحكم، شياطين الأنا بتتنطط حوالي طول الليل. طيب خلينا نبلش من الأول. أعضائي، نشوف أعضائي. خد نفس ووقف قلبك شوي. القلب بدق طول الوقت، مزبوط؟ النفس شغال، الطحال، الكبد يا ويلي عليه بس شغال برضاي أو بدونه. أعضاء الجسم تشتغل لحالها بدون ما تحتاج أي وعي منك. معلش لسه بداية الطريق. طب مشاعري، شوف مشاعري. هلأ ارجع شوي بالزمن وتذكر قراراتك العاطفية والناس اللي صاحبتهم، قرارات زبالة. فكر فيها. مشاعر زي الحب أو المتعة أو حتى الخوف، كلها هاي عبارة عن موصلات عصبية في مخك وردات فعل لجسمك من دماغك عشان يحافظ على بقائه. وهاي مش قرارات بياخدها دماغك، بل مبرمجة فيه بطريقة غريزية أوتوماتيكية تقريبا. مثلا أنت بتخاف إذا كنت بخطر، البيئة هي اللي كيفت مخك على هذا الكود تبعها، متبرمج عليها يعني. هلأ في دب حبيبي، في دب بدنا نخاف، مش نوقف قدام الدب نحكي له تعال كلني أحسن بس تاهل. هذا كلام حكي ضد التناسليين، بخاف أحكي لك وين تحطه وتزعل. فول باور هيك، بدي طاقة، وسع لي العيون أشوف، دير لي 3 كيلو أدرينالين، يا سلام، عشان نشوف طرق النجاة بطريقة أفضل. صح ولا لا؟ صح؟ أو مثلا لما تجيب بيبي، يا الله شو كيوت، عمرك فكرت ليش البيبي هالقد كيوت؟ عشان لما يعيط ويطبش البيت ويسهر لك طول الليل ويشق على حاله أكيد لازم يكون كيوت، عشانه أنت بتنظف شخته تقول يا باي محلاه. إحنا كتير بنحب أولادنا، مستعدين نحميهم بأي طريقة، بس ليش؟ لا تنسى إنه ابنك هو جيناتك الملكية المقدسة اللي رح تعمر الأرض من بعدك، فبدك تحميها. مشاعر زي الحب والترابط القوية والغامرة هاي اللي فينا برضو هي ردات فعل مخك عشان تحمي الحياة. بتحب ابنك مثلا عشان تحميه، تمرر جيناتك بشكل سليم وتحافظ على استمرارية الحياة. وهي المشاعر إكس. بس أنا يعني على الأقل بختار أنطرب مثلا على أم كلثوم، وما بحب أغاني فيروز، وبحب فاكهة الصبار كتير، بس مستحيل مثلا أحضر فيلم لتوم كروز. هاي إرادة حرة ولا مش إرادة حرة؟ صراحة بالحقيقة مش إرادة حرة. تفاعل مخك مع الموسيقى أو الصبار أو توم كروز إشي أوتوماتيكي. الموسيقى لما تفوت على مخك بتفعل نفس الأجزاء المسؤولة عن المكافأة والنشوة اللي بتتفعل لما تكون منتشي أو هارب من ثور هايج مثلا. بعد الهروب من الثور بتشعر بالسعادة والمكافأة،
وهذا نظام أوتوماتيكي جدا بيشتغل عندك بدون ما تتدخل. يعني مش أنت اللي بتختار تحب نوع موسيقى معين، ولا بتختار تستثقل دم توم كروز مثلا. عشان هيك ممكن تلاقي ناس تنطرب وتكيف على هذا النوع من الموسيقى مثلا. طيب علماء كتير حاولوا إنه كيف ممكن حدا يحب نوع موسيقى ويكره نوع تاني، والإشي الوحيد اللي لقوه إنه تفضيلاتنا الموسيقية محفورة بعمق بالبيولوجيا تبعتنا، مسبقة التحديد في مخنا، ما إلك عليها أي سيطرة. لا تنسى كمان إنه الذاكرة والظروف البيئية بتلعب دور كتير كبير. مثلا أنا الصبار بذكرني بطفولتي لما كان أبوي يبيع خضرة على البكم ويحطنا معاه ورا ويجيب صبار. بعديها انتقلت للخليج ومات أبوي وبطلت آكل صبار. إجباري بس آكل صبار رح أحبه لأنه بذكرني بحقبة رائعة من حياتي. يعني لا أعضاء ولا مشاعر ولا اهتمامات ولا تفضيلات. شكلنا رح نتعلم كثير اليوم. التعلم حلو كتير. أنا بحتاج أكون واعية مثلا عشان أحل رياضيات، أو أرد على حدا بلغة تانية، أو حتى لما أسوق السيارة. لا هيك صراحة بالغت شوي. مش كل إشي بنعمله بحتاج وعينا لفترة، بعدين بيموف أون بحياته المخ. كيف يعني؟ أنت امبارح كنت سايقة السيارة من شارع الجامعة للبيت، صح. وطول الطريق وانت قاعدة بتفكري بالسيناريو اللي رح يصير بينك وبين ريهام لما تحكوا عن طلعة وادي رام بالويكند، صح. يعني طول الطريق ما فكرتي لا بالسواقة ولا بالطريق ولا حتى ثانية واحدة. حصل ولا ما حصلش؟ حصل. وصلتي على البيت تمام بدون أي مشاكل، وعرفتي الموقع بالتحديد بدون أي حوادث. برضو حصل. ده انت أصلا ما عندك سيطرة ولا وعي على معظم الشغلات اللي بتعرفي تعمليها، وبتقولي لي إرادة حرة. الصراحة يا جماعة ماما الطبيعة صح. هلا أنت مخك عبارة عن 2 systems. سيستم 1 الأوتوماتيكي الغريزي اللي بتصرف بدون ما يفكر بناء على برمجته وبس، وسيستم 2 هو أنت الواعي المركز اللي متحكم بعملية التفكير المنطقي العقلاني والتحليلي. أول ما تتعلم إشي جديد مثلا زي الإنجليزي بتكون شغال على سيستم 2، لأنه الإنجليزي إشي جديد عليك، محتاج تركز وتحلل وتكون واعي في أول فترة، بتحتاج مجهود وتركيز متعمد. لكن كل ما تتعلم أكتر وتمارس اللغة أكتر بتنتقل هاي المهمة من أنت الواعي القاصد المريد سيستم 2 لجهازك الأوتوماتيكي الحيواني سيستم 1، وبتصير تعملها بدون أي سيطرة واعية. حتى الرياضيات اللي الناس بتعتبرها أصعب إشي بالعالم بتصير مع الممارسة تحلها بدون إرادتك. امسك قدامك شغلتين مثلا موبايل وأنينة مي، أني واحدة فيهم أتقل؟ المي. كيف حسبتها؟ ما حسبتها أصلاً، أوتوماتيكياً إيدك عرفت الجواب بدون تفكير. طيب 1 زائد 1 كم؟ 2. كيف حسبتها؟ برضو ما حسبتها، لأنه تلقائياً مخك طلع بالرقم 2 لأنه كتير متعود عليه. عشان هيك لما تتعلم إنجليزي مثلاً أولها مخك بيكون مركز وواعي وإنت بتمارسها، لكن مع السنين يمكن حتى تصير تفكر بالإنجليزي بدون إرادتك، لأن الممارسات خلت المخ يفهمها لدرجة إنه مش محتاج يكون واعي anymore عشان يعملها، وبتصير تحتاج نسبة تركيز من ذاتك الواعية والحرة أقل. الوعي هو اللي بخليك تقسم وتوزع التركيز والاهتمام تبعك على شغلات معينة، لكن بعدين مع الممارسة بصير المخ الأوتوماتيكي هو يكمل شغله لحاله ومش محتاج رأيك. وكل الصفات التعليمية هيك، الإشي اللي بتعرف تعمله منيح ما إلك سيطرة عليه ولا إرادة، لأنه بيحصل تلقائياً. طيب شو بدنا نعمل بهاي المعلومات الحقيرة؟ شوف، أعضائك بتشتغل لحالها، ومشاعرك بتشتغل لحالها، واهتماماتك أنت ما بتختارها، والأشياء اللي بتتعلمها بتصير أوتوماتيكية. حتى أصغر قراراتك مخك الغير واعي بياخدها عنك. أنت مين ووين من كل هاد؟ هلأ انسى كل إشي حكيته وغمض عيونك وخد نفس عميق. تخيل كرة زرقاء بنص غرفة بيضة. وين شايف الصورة؟ تقريبا متخيلها موجودة قدامك، صح؟ طيب هلأ قول براسك بصوت عالي A B C D. وين سامع الصوت؟ على الأغلب سامعه بالخلف. إذا قلت لك تخيل حالك واقف بزاوية الغرفة حتقدر تتخيل؟ يعني بسهولة حتقدر تتخيل، لأنه ما في مكان محدد للعقل الواعي بذاته. الوعي هي مسافة تخيلية
مش محددة بمكان الدماغ. بغض النظر عن تعقيدات الإرادة الحرة، وحتى لو العقل كان مكان خيالي مش محدد بمساحة حقيقية، لكن وعيك بذاتك، تجربتك إله، هاي حقيقية. أنت حقيقي. تريليونات من الخلايا اللي بتشتغل مع بعض بتناغم عجيب، مليارات الخلايا العصبية اللي بتشكل أكثر نظام معقد في الكون، الدماغ. أنت بتمر بحياتك القصيرة بكتير تجارب فريدة، الخليط بين الحماس والخوف اللي بتحسه لما بيكون أول يوم دوام في الشغل الجديد، شعور الترابط والتعاطف اللي بيغمرك لما تطلع على طفلك الصغير الضعيف، الأدرينالين اللي بيعبي جسمك لما تنطي بالمي من مكان عالي أنت وأصحابك، للفراشات اللي بتحسيها ببطنك لما تشوف حبيبك. حتى لو الوعي مش إشي ملموس يمكن قياسه، وحتى لو إنك فاقد السيطرة على أغلبية قراراتك، أنت موجود ومعك فرصة مميزة ورهيبة ونادرة جدا. أنت ما اخترت الموسيقى اللي بتحبها، بس بتقدر تستمتع فيها. ومع أنك ما اخترت تخافي لما تنطي بالمي، بس بتقدري تستمتعي بهذا الحماس. طز بالإرادة الحرة. بس لحظة، إذا طز بالإرادة الحرة، ليش بنحط المجرمين بالسجن؟ حلو كتير. الوعي العادي اللي خلاك تقدر تستوعب كل هذا الكلام اللي أنا حكيته قبل هو أصل الأخلاق. الوعي هو اللي بيعطيك مقياس لأعمالك جيدة ولا سيئة. اتذكر الكلب مثلا، الكلب مش هذاك الكلب الحيوان يعني. إذا حطيت قدام الكلب صحن أكل، قدرات مخه البسيطة تسمح له بخيارين حسب جوعان ولا لا، يا بياكل يا ما بياكل. اسأل الكلب ليش اخترت تاكل بدل ما تاكل، شو بحكي لك؟ ولا إشي. مش رح يعرف أصلاً يبرر أفعاله ولا يفهمها. أما أنت إذا حطينا قدامك صحن أكل، قدرات مخك والمرونة الدماغية اللي فيه وتعقيد الشبكة العصبية، هاي القدرات كلها بتعطيك أكتر بكتير من خيارين زي الكلب. ممكن تاكل، أو ممكن تقوم وتسخن الأكل أول، أو ممكن تفكر بجاركم الفقير تقول خليني أعطيه الصحن لأني أنا مش جوعان هلأ، أو ممكن تسأل طب مين أول حضارة زرعت رز؟ طب كيف كان شعور صاحب الدكانة وهو ببيعه؟ إحنا البشر قدراتنا الدماغية متطورة جداً، ووعينا المعقد بيعطينا مجال كبير جداً من الخيارات للتعامل مع أبسط المواقف. وهون بيجي دور عقلك الواعي التحليلي، إنه بيقدر يختار من بين خيارات كتير، إنه مش بعطيك مساحة كبيرة للتفكير والاختيار بس، بل أيضاً بيعطيك القدرة إنك تشارك كل هاي المعلومات والخيارات مع الناس التانيين. لما حدا يسألك مثلاً ليش سخنت الأكل، بتقدر بسهولة تفسر سبب اختيارك، على عكس الكلب اللي مخه بيخليه يتخذ قرارات بسيطة لكن هو ما بيعرف ليش اتخذها، ولا بيقدر يبرر ولا يفسر الأسباب. صح مخك متحكم فيك، وصح أغلب أفعالك أوتوماتيكية، لكن لو مخك لح عليك اضرب الولد الصغير اللي جنبك وما فيش حدا شايفك. انت عندك الوعي والقدرات العقلية انك تفهم هذا الأمر الدماغي وتحلله، وعندك القدرة انك ما تسمع كلامه. إذا بتحبوا المحتوى اللي بعمله وحابين تساعدوني، بتقدروا تدعموني على باتريون. كمان على باتريون كل شهر رح نعمل لايف سيشن نتناقش فيها مع بعض إحنا الباترونز بأشياء لها علاقة بالعلم بالحياة، يعني ندردش. إذا مهتمين بالموضوع، رابط الباتريون بتلاقوه بصندوق الوصف. سلام. طيب فيش داعي نحكي موضوع القناة وإنه لازم تعمل سبسكرايب وتخلي الجرس يرن إلى آخره. بصراحة لازم أذكرك إنك تشوف أو تشوفي الفيديوهات التانية. يا أخي اسرحي بخيالك.